بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، متيم إثرها لم يفد مكبول. وما سعاد غداة البين إذ رحلوا، إلا أغن غضيض الطرف مكحول. هيفاء مقبلة عجزاء مدبرة، لا يشتكى قصر منها ولا طول. تجلو عوارض ذي ظلم إذا ابتسمت، كأنه منهل بالراح معلول. شجت بذي شبم من ماء محنية، صاف بأبطح أضحى وهو مشمول. تجلو الرياح القدى عنه وأفرطه، من صوب سارية بيض يعاليل. يا ويحها خلة لو أنها صدقات، موعودها أولى وأن النصح مقبول. لكنها خلة قد سيط من دمها، فجع وولع وإخلاف وتبديل. فما تدوم على حال تكون بها، كما تلون في أثوابها الغول. ولا تمسك بالعهد الذي زعمت، إلا كما يمسك الماء الغرابيل. فلا يغرنك ما منت وما وعدت، إن الأماني والأحلام تضليل. كانت مواعيد عرقوب لها مثلا، وما مواعيدها إلا الأباطيل. أرجو وآمل أن تدنو مودتها، وما إخال لدينا منك تنويل. أمست سعاد بأرض لا يبلغها، إلا العتاق النجيبات المراسيل. ولن يبلغها إلا عذافرة، لها على الأين إرقال وتبغيل. من كل نضاخة الذفرى إذا عرقت، عرضتها طامس الأعلام مجهول. ترمي الغيوب بعيني مفرد لهق، إذا توقدت الحزان والميل. ضخم مقلدها، فعم مقيدها، في خلقها عن بنات الفحل تفضيل. غلباء وجناء علكم مذكرة، في دفها سعة قدامها ميل. وجلدها من أطوم ما يؤيسه، طلح بضاحية المتنين مهزول. حرف أخوها أبوها من مهجنة، وعمها خالها قوداء شمليل. يمشي القراد عليها ثم يزلقه، منها لبان وأقراب زهاليل. عيرانة قذفات بالنحض عن عرض، مرفقها عن بنات الزور مفتول. كأنما فات عينيها ومذبحها، من خطمها ومن اللحيين برطيل. تمر مثل عسيب النخل ذا خصل، في غارز لم تخونه الأحاليل. قنواء في حرتيها للبصير بها، عتق مبين وفي الخدين تسهيل. تخدي على يسرات وهي لاحقة، ذوابل مسهن الأرض تحليل. سمر العجايات يتركن الحصى زيما، لم يقهن رؤوس الأكم تنعيل. كأن أوب ذراعيها إذا عرقات، وقد تلفع بالقور العساقيل. يوما يظل به الحرباء مصطخدا، كأن ضاحيه بالشمس مملول.
وقال للقوم حادهم وقد جعلت أرق الجنادب يركضن الحصاقيل شد النهار ذراع عيطل نصف قامت فجاوبها نكد مثاكيل نواحة رخوة الضبعين ليس لها لما نعى بكرها الناعون معقول تفري اللبان بكفيها ومدرعها مشقق عن تراقها رعابيل يسعى الوشاة جنابيها وقولهم إنك يا ابن أبي سلمى لمقتول وقال كل خليل كنت آمله لا ألفينك إني عنك مشغول فقلت خلوا سبيلي لا أبا لكم فكل ما قدر الرحمن مفعول كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول أنبئت أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مأمول مهلا هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيها مواعظ وتفصيل لا تأخذني بأقوال الوشاة ولم أذنب ولو كثرات في الأقاويل لقد أقوم مقاما لو يقوم به أرى وأسمع ما لو يسمع الفيل لظل يرعد إلا أن يكون له من الرسول بإذن الله تنويل ما زلت أقتطع البيداء مدرعا جنح الظلام وثوب الليل مسدول حتى وضعت يميني لا أنازعه في كف ذي نقمات قيله القيل لذاك أهيب عندي إذ أكلمه وقيل إنك منسوب ومسؤول من ضيغم من ضراء الأسد مخدره ببطن عثر غيل دونه غيل يغدو فيلحم ضرغامين عيشهما لحم من القوم معفور خراديل إذا يساور قرنا لا يحل له أن يترك القرن إلا وهو مفلول منه تظل سباع الجو ضامزة ولا تمشى بواديه الأراجيل ولا يزال بواديه أخو ثقة مطرح البز والدرسان مأكول إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول في فتية من قريش قال قائلهم ببطن مكة لما أسلموا زولوا زالوا فما زال أنكاس ولا كشف عند اللقاء ولا ميل معازيل شم العرانين أبطال لبوسهم من نسج داود في الهيجا سرابيل بيض سوابغ قد شكت لها حلق كأنها حلق القفعاء مجدول يمشون مشي الجمال الزهر يعصمهم ضرب إذا عرد السد التنابيل لا يفرحون إذا نالت رماحهم قوما وليسوا مجازعا إذا نيلوا لا يقع الطعن إلا في نحورهم وما لهم عن حياض الموت تهليلوا